احنا ما ردنا الطلايب، انتم اللي ردتوها. بقلم الشاعر الحسيني أحمد محسن العتابي. وفركم الطبوها، وفركم الطبوها. واحنا ما ردنا الطلايب، انتم اللي ردتوها، انتم اللي ردتوها. وهاي جيش الحر تجون وقاعد تدوسوها، وقاعد تدوسوها. وراح نقلبها عليكم، لكن هذا من ايديكم، راح نقلبها عليكم، لكن هذا من ايديكم. يعني سيفي يصير جفنا، السطرة ما تنسوها، السطرة ما تنسوها. يعني سيفي يصير جفنا، السطرة ما تنسوها. هي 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 هي. اللي ضد عترة محمد والله نشنا عينه، ورد قدم له نصيحة لا يفكر بينا. هي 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 هي. اللي ضد عترة محمد والله نشنا عينه، ورد قدم له نصيحة لا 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 لا, لا يفكر بينا. هي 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 هي. هذا جيش اللي يجينا وشنه منا يريده، دنيا نقلبها قيامة وطفنا دفنا نعيده. انا حذرك لا تجينا ويمنا لا تقرب ابد، اسأل القبرك اجانا وكل شي ما حصل شرد. احنا نار نصير كبره ونار شو تطفوها. احنا ما ردنا الطلايب، انتم اللي ردتوها. احنا ما ردنا الطلايب، انتم اللي ردتوها. ابد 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 ما تهمنا ملاحم، احنا بالحومه زلم، من نطق طقتنا تهدم، يعني نهجمكم هجم. ابد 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 ما تهمنا ملاحم، احنا بالحومه زلم، من نطق طقتنا تهدم، يعني نهجمكم هجم. هي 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 هي. احنا اهل الغيرة، احنا ما نرد بحكاية، احنا لو طبينا نرهب نار مو دمايه، وعلي نقلبها خلايب، واللي ضدنا نرده، ترجف القاع بزلمنا من نهده وحده. يعني قعدة وراحة ولكم كلمة لا تحجوها. احنا ما ردنا الطلايب، انتم اللي ردتوها. واحنا ما ردنا الطلايب، انتم اللي ردتوها، انتم اللي ردتوها. وهاي جيش الحر تجون وقاعد تدوسوها، وقاعد تدوسوها. وراح نقلبها عليكم. النشر والتوزيع حيدر هاجر. يعني سيفي يصير جفنا، السطرة ما تنسوها، السطرة ما تنسوها. المنتج المنفذ علي اللامي وعلي نزار. هي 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 هي. احنا بالحومة نطبها نار من نقاتل، الغيرة عندنا من علينا، ايوه حق الكافل. ابد ما تهمنا ملاحم، احنا بالحومة زلم، من نطق طقتنا توجع، يعني نهجمكم هجم. يعني عندنا رجال خشنة ذراع ما تلووها. عم ما ردنا الطلايب، احنا ما ردنا الطلايب، انتم اللي ردتوها. واحنا ما ردنا الطلايب، انتم اللي ردتوها، انتم اللي ردتوها. وهاي جيش الحر تجون وقاعد تدوسوها، وقاعد تدوسوها. وراح نقلبها عليكم، لكن هذا من ايديكم، راح نقلبها عليكم، لكن هذا من ايديكم. يعني سيفي يصير جفنا، السطرة ما تنسوها، السطرة ما تنسوها. يعني سيفي يصير جفنا، السطرة ما تنسوها. هي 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 هي. اللي ضد عترة محمد والله نشنا عينه، ورد قدم له نصيحة لا يفكر بينا. هي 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 هي. اللي ضد عترة محمد والله نشنا عينه، ورد قدم له نصيحة لا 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 لا, لا يفكر بينا. هي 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 هي. اللي ضد عترة محمد والله نشنا عينه، ورد قدم له نصيحة. لا يفكر بينا. وين يا جيش يطبنا؟ اهلا وخلنا يطب، خلنا نشوف السلمة ياهو. دقن اطبوا للحرب، هذا انا وهاي قاعي، فلكم تطبوها وفلكم تطبوها وفلكم تطبوها. وين يا جيش يطبنا؟ اهلا وخلنا يطب، خلنا نشوف الزلمة ياهو، دقة تطبول الحرب. الهندسة الصوتية والتوزيع يوسف الصبيحاوي. المونتاج سيف الهموندي. وهاي جيش الحر تجون وقاعد تدوسوها، وراح نقلبها عليكم لكن هذا من ايديكم، راح نقلبها عليكم لكن هذا من ايديكم. يعني سيفي يصير جفنا السطرة ما تنسوها، السطرة ما تنسوها. يعني سيفي يصير جفنا السطرة.